أحلى حاجة في العيد اللبس الجديد. ستات العيلة والعمارة متجمعين بيعجنوا وينقشوا الكحك والصواني راحة جاية على الأفران، ونسرق كام كحكة من على الصينية وناكل المكسور طبعاً وهي لسه طالعة من الفرن طازة. صف العيدية والفلوس الجديدة اللي ريحتها زي العربية الفابريكا. أحلى حاجة في العيد لمتنا. كل سنة وانتوا طيبين، كل سنة وانتوا بخير وأمان وسلام.